بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. يخبر سبحانه وتعالى عن تكذيب الكفار بالبعث، وأنهم يسألون النبي ويسألون المؤمنين سؤال عناد وتكذيب: متى هذا الوعد إن كنتم صادقين؟ ويعنوا بالوعد يوم القيامة، يعني إن كنتم صادقين فيما تدعون بأن يوم قيامة سيقوم. قال جل وعلا: ما ينظرون إلا صيحة واحدة، وهي النفخة الأولى في الصور، تأخذهم وهم يخصمون. تأخذهم، تقتلهم وهم يخصمون، يعني حال كونهم يختصمون فيما بينهم ويتناقشون في هذا الأمر ويكذبون به، فتأخذهم وهم على هذه الحال غافلين عن يوم القيامة الذي يوعدون به. فلا يستطيعون توصية، يعني أنه يفجأهم الموت والصعق فجاءة، فلا يستطيعون أن يكتبوا وصية لمن بعدهم ولا إلى أهلهم يرجعون. ولا يستطيع شخص إذا فجأته يعني الصيحة فإنه لا يستطيع أن يرجع إلى أهله مرة ثانية وإلى مسكنه، وإنما تأخذه في مكانه. ثم قال جل وعلا: ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. هذه النفخة الثانية، وعبر الله تبارك وتعالى عنها بالفعل الماضي: نفخ في الصور، ما قال وينفخ في الصور، لأن هذا أمر متحقق الوقوع. فلما كان أمرا متحقق الوقوع أخبر تبارك وتعالى بالفعل الماضي أنه انتهى الأمر. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. فإذا الفجائية هم هؤلاء المكذبين من الأجداث. الأجداث جمع جدث، والجدث هو القبر. يقال في اللغة جدث وجدف، من إبدال الثاء بالفاء. الأجداث من أجداثهم، من قبورهم، من مراقدهم. إلى ربهم ينسلون، إلى الله لا إلى غيره سبحانه وتعالى. ينسلون يعني يسيرون النسلان اللي هو الهرولة، يعني يركضون حيث يدعوهم الداعي إلى المحشر. فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون، يركضون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا، لما يخرجوا على هذا النحو وقد تبدلت الأرض غير الأرض والسماوات، فيقول يا ويلنا، يدعون بالويل وهو الهلاك على أنفسهم: من بعثنا من مرقدنا. وقد كانوا يكذبون بأن هناك يوم بعث، فما الذي بعثهم وأخرجهم من يعني قبورهم مرة ثانية؟ يقولوا من بعثنا من مرقدنا، فيجابون: هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. هذا خروجكم
للحساب هو الذي وعد به الرحمن سبحانه وتعالى عباده في أنه لابد يوم قيامة كائن، أن الخلق جميعا لابد أن يجتمعون ليحاسبهم الله تبارك وتعالى. هذا ما وعد الرحمن. وجاء هنا الرحمن لبيان بهذا الاسم لله تبارك وتعالى، وذلك أن رحمة الله تبارك وتعالى قد وسعت الخلق كلهم، ومن رحمته سبحانه وتعالى البعث. يعني من رحمته جل وعلا أن يبعث الخلائق، هذا جزء من الرحمة، لينال من يستحق رحمته في الآخرة فيأخذها سبحانه وتعالى، وذلك الذين آمنوا به وقاموا بالتكليف الذي كلفهم الله تبارك وتعالى به، لا بد أن يأخذوا أجورهم من ربهم الرحمن سبحانه وتعالى في هذا اليوم. هذا ما وعد الرحمن عباده، وصدق المرسلون. فإن المرسلين قد كانوا صادقين فيما دعوا الناس إليه من أن هناك يوم قيامة يقفون فيه بين يدي ربهم سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا مبينا أن هذا الأمر هين عليه سبحانه وتعالى، قال إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. إن كانت الأمر إلا صيحة واحدة، يعني لم يكن هذا الجمع وهذا البعث الجديد بشيء مستعظم ومعجز لله تبارك وتعالى، وإنما كانت صيحة واحدة من ملك من ملائكة الله تبارك وتعالى، وهو إسرافيل، ينفخ في الصور نفخة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرين. إذا هم فجاءة كل الخلق منذ آدم عليه السلام وإلى آخر نسبه، إذا هم جميع لدينا محضرون، كلهم جميع لدينا عند الله تبارك وتعالى محضرون. تحشرهم وتجمعهم الملائكة في هذا المكان الذي تقام فيه القيامة، يقام فيه ساحة الحساب. كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون، أن بعثهم من قبورهم إنما كان الأمر الإلهي بفعل صيحة واحدة لملك واحد من ملائكة الله تبارك وتعالى. ثم يقول جل وعلا فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. فاليوم، هذا اليوم يوم القيامة، لا تظلم نفس شيئا، ذلك أن الله تبارك وتعالى ليس بظلام للعبيد. لا يظلم الله تبارك وتعالى أحد فيحمله عذابا لا يستحقه، أو يعاقبه بعقوبة لا يستحقها، أو يزيد عليه في العقوبة دون استحقاق، بل كل سيأخذ جزاءه دون أن يظلم. فاليوم لا تظلم نفس شيئا من العذاب، وكذلك لا يظلم هذا بالنسبة للكفار، وبالنسبة للعبد المؤمن كذلك، فإنه يأخذ جزاءه وافيا عند الله تبارك وتعالى. ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون، ولا تجزون أيها الخلق أيها الناس إلا ما كنتم تعملون، الجزاء الذي تأخذونه إنما هو مساوي تماما لعملكم. ثم بين الله تبارك وتعالى جزاء أهل الجنة، فقال إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هذا إخبار من الله تبارك وتعالى، وأكده الله تبارك وتعالى بإن المؤكدة إن أصحاب الجنة وهم المؤمنون سموا أصحاب الجنة لأنهم مصاحبون لها. هذه صحبة صحبة أبدية لا تنتهي، والصحبة هي الملازمة الطويلة، أو أنهم أصحاب الجنة ملاكها، صاحب الشيء مالكه، وذلك أن الله تبارك وتعالى يورثهم الجنة. يقال لهم هذه الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون، والوراثة أعظم أسباب الملك، فأخذوها ملكا توريث لهم من الله تبارك وتعالى. إن أصحاب الجنة اليوم، هذا يوم النشور والبعث، في شغل فاكهون. الشغل ما يشغل الإنسان، ما يشتغل به، وأخبر سبحانه وتعالى أن هذا الشغل إنما هو، قال فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. هذا شغلهم. أولا فاكهون جمع فكه، والفكه هو الفرح
المسرور خفيف الروح الذي لا يعني يشغله شيء، فهذا الفكيه. فكهون يعني أنهم في غاية السرور والحبور، هم وأزواجهم زوجاتهم في ظلال البساتين التي هم فيها على الأرائك. الأريكة هي السرير المعد للجلوس والاضطجاع، المزين بصنوف الزينات وصنوف الطنافس. على الأرائك متكئون، الاتكاء معلوم، على جانبي هنا أو على جانبي هنا أو على يعني ظهره، فهم متكئون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لا شغل لهم إلا هذا. كما قال بعض أهل العلم هنا تفسيرا لهذه الآيات، قال يفتضون الأبكار تحت ظلال الأشجار على مجاري الأنهار، فهذا شغلهم، لا شغل لهم إلا هذا. والأبكار، وذلك أن نساء الجنة إنما هن أبكار طيلة الأبد، ما هم أبكار أبدا، كلما طمست عادت بكرا مرة ثانية. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا دائما، عربا أترابا لأصحاب اليمين دائما. فهي في تربها وفي سنها لا تغادر يعني سنها، إنما هي في هذه السن التي لا تغادرها، كما أن يعني رجال الجنة كذلك في سن واحد عند 30 سنة 35 سنة لا يغادرون هذا السن، إنما هم في هذا السن مطلقا، فهم لا يشيبون ولا يهرمون. فهذا شغل أهل الجنة. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل، يعني بملذاتهم ولهوهم وسرورهم وحبورهم وزوجاتهم، في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة، لهم لأهل الجنة فيها فاكهة ولهم ما يدعون. فاكهة قد أخبر الله تبارك وتعالى أنها من كل أنواع الفاكهة، مما علموا مثله في الدنيا ومما لا يعلمون. فمما علموا مثله في الدنيا يقول الله تبارك وتعالى وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. ومما كذلك الله يقول من كل فاكهة، فهي من كل أنواع الفاكهة ما علموا يعني مثلها في الدنيا وما يعني أوجده الله تبارك وتعالى لهم ثمارا في الآخرة. لكن ليس في الآخرة من مسمى هذه الفاكهة إلا الأسماء، وإلا في الطعوم والحقائق مختلفة. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. يدعون يعني يقترحون. الدعوة هو أن يدعي الإنسان ما يدعيه، وإن كان يعني غير موجود وغير معهود، فهو يدعي هذا. يعني لو كان الأمر على هذا النحو فيكون، فكل ما يدعوه ويطلبوه وإن كان يعني أمرا متخيلا فإنه يقع الأمر كما طلبوه وكما تمنوه وكما ادعوه. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم. وهذا قمة يعني سعادتهم وسرورهم وحبورهم، أن الله سبحانه وتعالى الله رب السماوات والأرض، رب العرش العظيم سبحانه وتعالى، خالق الخلق أجمعين، والذي بيده ملكوت كل شيء، الله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى الرب الرحيم يسلم عليه. فهذا سلام، الله يقول سلام يعني ينالهم ويأتيهم قولا، يأتيهم حال كونه قولا، يعني أن الله يقوله قولا سبحانه وتعالى من رب الرحيم سبحانه وتعالى، أنه رحم هؤلاء وتفضل سبحانه وتعالى بالسلام عليهم وهم في سرورهم
وفي متعهم وفي شغلهم بكل أنواع اللذائذ والمشتهيات التي هم فيها. سلام قولا من رب رحيم. هذا ثواب أهل الجنة. ثم عقب الله تبارك وتعالى بعقوبة أهل النار، قال جل وعلا: وامتازوا اليوم أيها المجرمون. امتازوا يعني انحازوا وابتعدوا، فيفرقهم الله تبارك وتعالى عن طريق أهل الجنة. أيها المجرمون يبعدهم الله تبارك وتعالى، كما قال تبارك وتعالى: ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأهل اليمين أهل الجنة أهل اليمين يذهبون في طريقهم من الجنة، وأهل النار أهل الشمال يذهبون في طريقهم إلى النار عياذا بالله. وامتازوا اليوم أيها المجرمون يعني ابتعدوا عن طريقهم واخرجوا، هذول يخرجوا من طريق إلى يعني النار عياذا بالله. ثم يقال لهم تبكيتا وتأنيبا، هذول أهل النار: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أعهد إليكم، كلام الله تبارك وتعالى لهؤلاء المجرمين الكفار، يبكتهم الله تبارك وتعالى ويؤنبهم على ما كان فيهم في الدنيا، ليس لعتبهم وإنما لزيادة يعني غمهم وحزنهم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم، يا أولاد آدم، ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وهذا في عهده سبحانه وتعالى لكل أبناء آدم، فإن الله تبارك وتعالى أنذرهم على ألسنة رسله: إياكم الشيطان، فإنه من البداية قد أخبر الله تبارك وتعالى آدم وقال: إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. وعندما أهبط أراد الله تبارك وتعالى إهباطه: قلنا اهبطوا منها جميعا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. والله تبارك وتعالى على كل لسان رسول يعني ينذر، كل رسول ينذر قومه: إياكم الشيطان، الشيطان عدو. وهذه عهد الله تبارك وتعالى لهذه الأمم التي بعث إليها النبي صلوات الله وسلامه عليه، فإن نبينا بعث إلى الناس جميعا. هذا القرآن مليء من تحذير الله تبارك وتعالى عباده أن يتبعوا الشيطان، كقوله سبحانه وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. وقوله تبارك وتعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا يتغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. فهذا تحذير الله تبارك وتعالى، تحذيره سبحانه وتعالى الدائم ونازل في قرآنه الذي أنزله نذيرا للعالمين محذرا من طاعة الشيطان ومن اتباعه. فالله تبارك وتعالى يقول لهم: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان. وعبادتهم للشيطان إما عبادة بأن يجعلوه ربا فيعبدوه، وهذا قد وجد طوائف كثيرة اتخذت الشيطان لهم رب وإله من دون الله تبارك وتعالى تعبده، ولو قالوا إنهم لاتقاء شره عبادة له سجدوا له قدموا له القرابين أطاعوا. وكذلك من العبادة ما هو طاعة له فيما يأمرهم به، والطاعة عباد. فلما أطاعوه وانحازوا إليه واتخذوه وليا له وتركوا طريق الله تبارك وتعالى، فأصبحت هذه يعني عبادتهم للشيطان. ومنهم من كان الشيطان يدخل إلى الأصنام ويعبدوه هو من داخلها، ومنهم من جعل الشيطان نفسه إلها لهم عن طريق عبادتهم لبعض هذه يعني الموجودات. فالذين يعبدون الشمس الشيطان يتمثل لهم يعني أمام الشمس، حتى إذا سجدوا للشمس كان الشيطان أمامهم. فقد عبدوا الشيطان بصور كثيرة من صور العبادة، إما عبادة مباشرة له وإما عبادة غير مباشرة له، إما في دخول الشيطان في هذه الأصنام أو بتعرضه عند من يعبد الشمس، أو عبادة له بأن أطاعوه واتخذوا طريقه وتركوا طريق الرب تبارك وتعالى. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان
إنه لكم عدو مبين، تأكيد من الله تبارك وتعالى وتحذير. إنه أي شيطان لكم أيها الناس عدو مبين، بين العداوة. ومن عداوته أنه لا يترك الإنسان، يبدأ عداوته من حيث ينزل الإنسان بطن أمه فيستهل صارخا من طعنة الشيطان في بطنه إلى أن يموت، لا يتركه وهو يغرغر، يظل الشيطان معه يوسوس له، ولا يتركه لا في سفره ولا في إقامته. يسافر من المكان يكون شيطانه معه، يمكث يكون معه، ينام يأتيه الشيطان كذلك. والحلم، يقول النبي الحلم من الشيطان والرؤيا من الله، فلا يتركه لا نوما ولا يقظة ولا سفرا ولا حضرا ولا صغيرا ولا كبيرا، ما يتركه، ولا يتركه إذا اهتدى وكان في عبادته يأتيه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الشيطان إذا سمع الأذان ولى وله ضراط، فإذا انتهى الأذان أتى، فإذا ثوب للصلاة أي الإقامة ولى، ثم إذا انتهى تثويب رجع، يخطر بين الإنسان وقلبه، يقول له اذكر كذا اذكر كذا اذكر كذا، لما كان لا يذكره حتى يصلي فلا يدري صلى 3 أو 4. فهذا فعل الشيطان. قال النبي صلى الله عليه وسلم فإذا فليسجد سجدة السهو. فالشاهد أن الشيطان لا يترك الإنسان، لا يتركه عند عبادة، ولا يتركه ما يتركه بتاتا. هذا عدو بكل معاني العداوة، ولا مقصد له ولا هدف له إلا أن يأخذ هذا الإنسان ويدخله النار، بس هذا هدفه في النهاية. ويستخدم كل وسائله في الإغواء وفي التغرير وفي الكذب وفي التمويه له حتى يضل هذا الإنسان ويأخذه عن طريق الرب تبارك وتعالى. هذه مهمته، وقد أخذها على نفسه عهد أن يفعل هذا. قال الله تبارك وتعالى فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال أرأيت هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. وحذر الله تبارك وتعالى العباد من هذا العدو الذي اتخذ عداوتهم دينا له ومنهجا وطريقا، وطلب من الله تبارك وتعالى أن يعمر إلى البعث. قال إبليس أنظرني إلى يوم يبعثون، قال له الله تبارك وتعالى فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. وكل هذا للإضلال، حسدا منه لهذا الإنسان، ومحاولة منه أن يدخل في النار من ذرية آدم أكبر قدر يستطيعه ويدخله النار. لم يتوانى واجتهد بكل جهده لهذا الأمر. والله تبارك وتعالى قد حذر العباد من هذا العدو، قال لهم هذا عدوكم، إياكم أن تطيعوه وأن تسيروا خلفه. وقال لهم إنما يدعو حزبه ليكونوا أصحاب السعير. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. كل همه وكل دعوته لحزبه ولأنصاره أن يكونوا من أصحاب السعير. وإذا وصلوا إلى السعير وكان الشيطان معهم فإنه يستهزئ بهم ويقول لهم إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. فهذه خطبته في أتباعه في النار يوم القيامة، عندما يحشر هو وهم ويدخلون النار يبكتهم الشيطان بهذا. فالله سبحانه وتعالى يذكر هؤلاء العباد الضالين الذين دخلوا النار مع الشيطان، ويخبرهم بأن الله تبارك وتعالى قد عاهد إليهم عهده، وهو أمره سبحانه وتعالى وتحذيره، وإن لا تطيعوا الشيطان أطيعوني تسلموا. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. وأن اعبدوني، اعبدوا الله تبارك وتعالى، الله هو الذي يستحق العبادة. فهذا الطريق، وأن اعبدوني، والعبادة هي الذل والخضوع والطاعة لأمر الله تبارك وتعالى، هذا صراط مستقيم، بينت لكم الطريق.
فالطريق إلى الله تبارك وتعالى قد أبانه وأوضحه تمام الإيضاح، وضع كل معالمه، فلا يحتاج الإنسان إلى بيان أكثر من هذا البيان. بيان مبين، بيان ظاهر بكل معاني الظهور. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ثم قال جل وعلا: ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. قد ضل الشيطان منكم جبلا، خلقا كثيرا قبلكم، فأمم كثيرة أضلها الشيطان وأخذها إلى الهلاك والدمار. أفلم تكونوا تعقلون؟ لم تكن لكم عقول لهذه الأجيال التي وجاءتها رسلها وأنذروها وحذروها وقال لهم: انظروا مصارع الغابرين الذين ساروا خلف الشيطان، ماذا كان مآلهم ونهايتهم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. هذه جهنم، السجن الأكبر التي كنتم توعدون في الدنيا، يهدد بها الله تبارك وتعالى ويوعد بها العصاة وأتباع الشيطان الذين يكفرون به ويتركون سبيله ويتركون سبيل هذه الشيطان. يقول لهم: هذه جهنم التي كنتم توعدون في الدنيا، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اصلوها، ذوقوا حرها. الصلي الشوي، تقول صليت الشاة شويته على النار. اصلوها اليوم ادخلوها تشويكم بما كنتم تكفرون. اليوم، هذا اليوم اللي هو يوم القيامة، بما كنتم تكفرون بسبب كفركم، لأنكم كفرتم بالله تبارك وتعالى، فهذا جزاؤكم عند الله تبارك وتعالى. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليوم نختم على أفواههم، هذه التي كانت تقول الكذب في الدنيا والشرك والكفر يختم عليها فلا تتكلم، ليتكلم بعد ذلك سائر الأعضاء وتشهد على صاحبها بما كان يفعله من الكفر والشرك والمعاصي. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. اليد تتكلم وتقول فعلت كذا وكذا في يوم كذا وكذا، والرجل تتكلم وتقول مشيت إلى المكان الفلاني وفعلت كذا وكذا في يوم كذا وكذا. وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون، بالذي كانوا يكسبون. هو الكسب، هو ما يفعله الإنسان، سواء يكون نتيجته سيئة أو حسنة، يكسب الخير ويكسب الشر. ثم قال جل وعلا مبينا قدرته سبحانه وتعالى على خلقه في الدنيا وفي الآخرة، فيقول: ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. لو نشاء لطمسنا على أعينهم هنا في الدنيا، والطمس هو إذهاب العين بأن تجعل ممسوحة، تمسح العين يطمسها اللحم، تغطيها اللحم فتطمس. لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون، استبقوا، كل منهم يسابق الآخر إلى الصراط، إلى الطريق، فأنى يبصرون إذا طمس الله تبارك وتعالى أبصارهم. فلله القدرة على هذا سبحانه وتعالى. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. لو شاء الله تبارك وتعالى أن يمسخهم كحجارة في نفس المكان، لا يستطيع أن يتقدم ولا يستطيع أن يتأخر، فالله قادر على هذا سبحانه وتعالى. فما استطاعوا مضيا في طريقهم ولا يرجعون كذلك إلى طريق آخر، بل يمسخون على مكانتهم. لله تبارك وتعالى القدرة سبحانه وتعالى على أن يصنع بهم هذا الصانع. ثم بين سبحانه وتعالى أن هذه قال: ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. ومن نعمره من الخلق ينكسه الله تبارك وتعالى في الخلق مرة ثانية، أن الإنسان يبدأ نطفة فعلقة فطور إلى أن يشب إلى الاستواء وكمال الخلق، ثم بعد ذلك يعود أدراجه نازلا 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 إلى أن يصبح بعد ذلك كبدء الخلق لا يعلم شيئا، تذهب القوة. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. سنعود إن شاء الله
إلى هذه الآية في حلقة آتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.